مرحبا اصدقائي، يعطيكم الف عافية. بهي ال story حاب اعرفكم عني، مين هو كرم اللي ضل بيطلع بيعطينا فيديوهات تعليم لغة المانية. فبكل بساطة واختصار وعلى السريع، انا اسمي كرم الكوكو، مواليد دمشق سوريا 1994 ب 3/2، يعني قربت تصير 30 سنة قريبا. من اصل فلسطيني، تحديدا من صفد. عشت بسوريا لسنه 2015 ودرست بسوريا باختصاص الصيدله بالمعهد التقني الصحي بدمشق، وكنت لاعب منتخب سوريا بالتايكوندو من سنة 2006 لغاية 2014. وسافرت على ألمانيا بالشهر التاسع 2015، بلشت أتعلم اللغة، وصلت لمستوى C1، وبعد هذا المستوى بلشت أعمل Ausbildung بمجال Zahnmedizinische Fachangestellter اللي هو مساعد طبيب الأسنان. وبعده اشتغلت فترة بعيادة جراحية لمدة سنة ونص تقريبا، جمعت شوية خبرة عمل، وبعدين عملت Weiterbildung بمجال ال Zahnmedizinische Prophylaxe اللي هي عناية الأسنان الوقائية، اللي بتخولني إني ساوي تنظيف للأسنان، تبييض للأسنان، حشوات وقائية، وبكون متابع لبعض المرضى اللي بكون عندهم مرض التهاب اللثة الجرثومي. أنا درست اللغة الألمانية بشغف، حبيتها كثير للغة، يعني ما درستها بالجامعة، وإنما أنا تعمقت فيها باجتهاد شخصي. طبعا بعد ما درست بالكورسات اشتريت كتب، صرت يعني ثقف نفسي بنفسي بالإنترنت ومن مراجع أخرى، وأسأل الناس، وعن طريق كمان معاشرتي للألمان من مختلف الطبقات خلينا نقول. فلقيت إنه عندي القدرة إني أنا وصل المعلومة لغيري، بالأخص إذا عم بقدر وصل المعلومة لغيري، بالأخص إذا عم بقدر وصلها بلغتي الأم اللي هي العربية. فحسيت إنه أنا عم فيد عدد كتير كبير من الناس، وهذا الشيء اللي خلانا نوصل لهذا الرقم 340 ألف متابع تقريبا بالصفحة خلال سنة تقريبا أو يمكن أقل. فأنا بتشكركم جميعا، بتشكر جميع الحضور وجميع الناس الإيجابية اللي بتضل تدعم الصفحة. فهي أنا كرم الكوكو بكل اختصار.